هذايا السوق العربي، هي جاية تونسفيل، فيه كلش. هدايا مسجد الزيتونة، هذيك المكتبة تاعو. ها كيفاش جاي. شوفوا الناس يوري لكم غير les hôtels. الله الله، غنوري لكم الوجه الحقيقي تاع تونس. هاوليك السوق المركزي تاعهم. هنا زعما تقدروا تشرو حاجة frais ويشويوها لكم ولا يقليوها لكم. الطريق فيها كاع الحوانت. Monoprix هاوليك. شوفوا مشيت تخوني في Alger Centre، بنيان كيف كيف. نسيت كيفاش نمشي. 45 دقيقة من تونس لهذه براكة. مازال نزيدو نديو لواج واحد اخر باش نروحو للحمامات. خصني chouchou، نشري chouchou. نشوف عند هذا. سلام. سلامة. قداش هذوما؟ 300. 300.